ما شاء الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. اجواء اوروبيه وحلوه، اللهم لك الحمد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. من بلدية محافظة ينبع المبادرة بسحب مياه الأمطار من جميع الأحياء والشوارع المتضررة بعد أمطار اليوم. ورسالتي لأصحاب السيارات: إذا كنت غير مجبر لا تخرج في هذه المياه لأنها بتضر السيارة كثير.